بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان تلك فانين الأيام أحبارا أسماء وأرقام. تلك فانين الأيام أحبارا أسماء وأرقام. ليلى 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 أنا اسمي كتوب كتوب المحبوب. أنا اسمي كتوب كتوب المحبوب. لي قلب لي عقل أذكى من حاسوب. أهلا يا كتوب. هيا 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 هلموا إلي أطفال بلادي يا نور عيني. بالحب أهديكم أغلى ما لدي. كتاب المسموع كتاب المرسوم كتاب المكتوب. شكرا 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 يا كتوب. كتابي صديقي في فرحي وضيقي. كتابي